ما ظل عندنا بس طريق واحد، طريق الحرام. خويا ماكو جواك شغله، نفسيتي تعبت، قاعدين من الشغل. والله يا مان تعبان النفسية وماكو شغل، ماكو شغل خويا. هاك حتى الجقاير خلصت. يا خويا هسه شنو راح نسوي؟ والله خويا ما ظل عندنا بس طريق واحد، طريق الحرام. قوم منا، عنده خوش فكرة، قوم منا. خويا الله يساعدك خويا، انا واخوي شوية تعبان لقدام. خويا صديق كذي صعود صعود. ابقى خويا. خويا اختنق، بتجيب لنا مي على اقرب الاسواق. اختنق خويا. ها خويا صديق كذي بدون مي صار تدللون هسه بسرعة. خويا السلام عليكم، بس بطمان ما عنده هذا بالتيك توك تخربط. حبيبي هذا بالثلاجه تلقاه. اتعلموا اليد القطة زينة، هاي احلى 4 ملايين وللصبح.